كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان. كانت الريشة تقر الميزان، وكان العمى يتخطى الصوار والحيطان، وكان الشيخ يقطع الويدان، والعرسة كانت تغدي القبيلة وتزيد الجيران. كان حتى كان، وفي دوار بعيد ما كان عنده عنوان. عاشت غلالة في أسرة فقيرة، الأم مريضة مسكينة، والأب فقير معدوم، والخوت الصغار مساكين. إلا فطروا ما يتغداو، وإلا تغداو ما يتعشاو. باختصار، الفقر كان خوهم وصاحبهم بالليل والنهار. وغلالة كانت زينة، لا الفقر خلاها غبينة، ولا الجوع خلاها حزينة. الشعر كي الليل كحل وطويل، والعينين عسل مصفي، والروح خفيفة ولطيفة. وبنات الدوار كلهم على زينة حاسدينها، والحاسد كيطيح في شر فعالو. واحد العام حمل الواد وهاج على الدوار، وهلك الزرع والبهيمة، وما بقى في دار غلالة ما ياكل الصغير ولا الكبير. ماتت الأم المريضة، وزاد الحزن على الفقر، والضحكة هجرت الدار وحلت محلها الدمعة والمرار. هنا الأب قرر يتزوج ويجيب أم جديدة للدار، لكن هاد المرة ما حسن الاختيار. عود ما تكون هاد المرة جديدة أم حنينة على الوليدات الصغار. كانت مرات أب قاسية ما تكون قلبها رحمة ولا شفقة. كانت غلالة أكثر نصيب من قسوتها، الحسد عملها البصيرة. الشغل الكثير هي تديرو، والحطب هي تجيبو، والما تسقيه كل هذا باش يدبل زينها ويضعف عودها. لكن غلالة يوم بعد يوم يزيد جمالها ويزين عودها. ومع الايام ما بقات بيد قاسية القلب حيلة، غير شي مرضى او قتيلة. وفي يوم كثير البرد والشتا، رسلت غلالة للغابة تحطب، وتبعتها قاسية القلب. هو ملي غلالة توسطت الغابة، طاحت عليها الضبابة. قاسية القلب لقاتها فرصة، جات من وراها ورماتها بحجرة للراس، وبسرعة حفرت ليها القبر ودفناتها. طارت بالفرحة، لا الغاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات قاسية القلب أن الله أعظم شاهد. فاقت غلالة ولقات قدامها وجه قبيح. صاحت وصرخت، لكن مول الوجه القبيح ابتسم وقال لها: لا تخافي يا غلالة، انتي ماشي في قبرك الصغير، وانا ماشي منكر ولا نكير. شفت اش دارت ليك قاسية القلب، وتسنيت حتى خوات الغابة، وطلعت الضبابة وجبتك لعندي، وهنا عليك لامان. شافت فيه غلالة وقالت والخوف باين في عينيها: وشكون انت مولاي الغول؟ ابتسم الوحش مرة اخرى وقال: انا كيف ما قلتي غول، ولكن ماشي بحال قاسية القلب. سكنت الغابة من قديم وعمري ما آديت شي واحد من البشر. دورت غلالة عينيها وما شافت غير الليل والظلام، وقالت: واش هاد المكان ما تعرف ليلو من نهارو؟ جاوبها الغول: هذا بير قديم نشف الماء منه وما بقى يجي حد يسقي منه، شديتو وسديتو وسكنتو. هنا خافت غلالة وقالت: سديتيه؟ اذا ما كاين اللي يسمع صراخي لكانت نيتك الإداية. جاوبها الغول: يا غلالة، قلت لك عمري ما آديت شي مخلوق، ولو كنت نويت الأداية لآديت قاسية القلب هي الأولى. أنا بغيتك تعيشي معايا وتونسيني بحديثك تسليني، وراه الظلام البير خير من ظلام قاسية القلب. إلا رجعتي ترجعك للحفرة تاني. بدات غلالة تحس بالارتياح وقالت: موافقة يا مولاي الغول، ولكن ما نوعدكش أني نعيش معاك عمري كامل. فرح الغول أخيرا ولا عنده أنيس من بعد ما كان
عنده لا صاحب ولا جليس. شافت غلالة البير ودورت عينيها على اليمين والشمال، وشافت باب مسدود. سولت الغول على أمر الباب. الغول تبدل لونه وغلظ صوته وقال: إلا هداك الباب باب قبيح، لا هو ليل صريح ولا نهار فصيح. الداخل منه غدار إلا طمع في النهار، والطامع فيه مقتول وخا يهيج بالأعذار. كانت غلالة فاطنة وذكية وفهمت المقال وما بيناتش الغول وكفات عن السؤال. ومرات الايام وبدات غلالة كتولف الغول وظلام البير. وبصراحة كان الغول طيب معاها، ما خلاها مخصوصة من حتى حاجة. الماكلة المخيرة تاكلها، والكسوة الغزالة كسوتها، والكلمة الطيبة تسمعها. ومع الوقت محات فكرة الهروب من البير، لكن أمر الباب دار ليها شوكة في عقلها، والفضول زار بالها اش كاين من وراه، وعلاش وقت ما ذكراتو يتبدل عليها الغول. اليوم نكشف سرو ونعرف أمره. حطات يديها على الساقطة وحلاتو. طلات لكن ما شافت والو، طريق مظلم وطويل. خدات الشمعة بيديها وشقات طريقها، ومن بعد مدة من المسير شافت في البعيد ضو كيعمي البصر. فرحت غلالة بالضو حيت كان في البير الظلام ليلها والشمع نهارها، والضو ما كانت تشوفه غير في الحلم. فرحت غلالة وغضبت حيت خاصها ترجع للبير قبل ما يرجع الغول ويكشف سرها. وبسرعة رجعت، دخلت وسدات وطفات الشمعة ونعسات. رجع الغول وحتى حاجة ما حس بها، ولكن هاد المرة جاب الغلالة هدية عجيبة. جلست غلالة بين يديه كيف العادة وسولاتو: اش جبتي ليا اليوم؟ جاوبها الغول: هاد المرة جبت ليك اللي عمري ما جبته. جبت ليك زيت الزيتون اللي لا غليتيها وحطيتي فيها رجليك يخرجوا يلمعوا كيف الذهب. وجبت ليك الرماد الكحل إلا كحلتي به عينيك يصبحوا يبرقوا كيف الجوهر. أما الصلصال الأحمر إلا حنيتي به يديك عمرهم ما يدبالوا. هنا غلالة ظنات أن الغول كشف سرها، وأن هذا عقاب ليها. الزيت المغلية والرماد الكحل والصلصال الأحمر، حيت من قبل نصحها ما تحل الباب، حيت الباب للبير حجاب. الليل والنهار هو الظلام والنور، والداخل منه غدار. هي أنا اللي دخلت، إيوا اللي غدر يستحق العقوبة. قال ليها الوحش: عارفة غلالة أنك شاكة فيا، ولكن صح قلتو وجربي وشوفي. خدات غلالة الهدية منه وقررت باش تجربها قدامه باش تمحي شكو وهامه. لكن المفاجأة حصلت. شافت غلالة راسها في المراية ما صدقاتش اش شافت. صبحت وحدة من الحور العين، العينين تيبرقوا واليدين والرجلين. وعرفت أن الغول صدقها القول، وأنه ما عرف والو على الباب اللي حلاته. في اليوم التالي قررت غلالة تحل الباب مرة أخرى وتعرف سر الضوء في آخر الطريق. خرج الغول كالعادة وغلالة تبعته للباب، وشقت طريقها مرة أخرى وزربت في المشي حتى وصلت للنور. قربت اش لقاتو مخرج سري للبير، مخرج للروضة جميلة. غلالة ما صدقت اش شافت. الورد والفراخ والفراش جنة فوق الأرض. الفراخ تغني والواد كيجري، وغلالة تجري تبعاه وترش عليها من ماء. وحلات ضفايرها يتنفسوا بعد ما هلكها ظلام البير. وفي البعيد شافت غلالة قصر كبير، وبعد النسا جايين قاصدين المكان يغنيو ويشطحوا. خافت غلالة وتخبات بين العشاب. بدات الشمس تغيب، وحسات غلالة باللي الغول قرب يرجع. ورجعت لبيرها قبل ما يتفضح سرها،
ومن هداك اليوم وقت ما خرج الغول كتبعو غلالة للروضة تجري وتلعب حتى العشية وترجع للبير قبل منه. واحد النهار خرج أمير البلاد يتنزه وحس بالعطش وقصد الواد، مد يديه للما اش لقى تما؟ شعرة من ضفيرة غلالة كيلعب بيها الما. خادها بين يديه وتسائل واش كاينه في البلاد اللي عندها هاد الشعرة. ما كاين نعاس اليوم، ندق باب الديور باب باب حتى نلقى الكلام جواب. في الحين رجع للقصر وامر الخدم والحشم يقلبوا على مولات الشعرة، حتى حد ما كان عارف غلالة اللي كتجي للروضة كل يوم. وغلالة ما كانت عارفة باللي أمير البلاد عليها كيقلب ويدق البيبان. وصل الخبار الأمير أن بنت غريبة على البلاد كتجي كل يوم للروضة وتلعب وتشرب، وقبل من الشمس تغرب تخوي الروضة، ما معروفة إنس ولا جن. قرر أمير البلاد يمشي للروضة ويتسناها بنفسه. في الصباح التالي حس الغول بالمرض وما خرج من البير. هنا غلالة ما كانتش جاحدة، قررت تقابله وتداويه. بقى الوحش في البير يومين، ويومين باتها الأمير في الروضة يتسنى غلالة تظهر. وفي اليوم الثالث رجع للقصر. في البير زاد الحال على الغول، وما عرفت غلالة المرض دوا غير الدعاء. وفي اليوم الرابع مات الغول، وحزنت غلالة وبكات حيت كان الغول بوها وامها وخوها وصاحبها. فات النهار وغلالة عليه باكية، لكن ريحته بدات كتفوح حيت كيشتو الوحوش ماشي بحالنا ودمهم ماشي بحال دمنا. غطاتو غلالة وخرجت من الروضة. ملي خرجت كانت عارفة أن البير ماليه رجوع، وما كاين هنا اللي يحميها لا من البرد ولا من الجوع. كانت خايفة كل الحمل اللي ضل الطريق على ميمته وهي جالسة. شافت في البعيد عودة هربانة ومن وراها رجال تابعينها بحال الحياحة. خافت غلالة والعودة جاية قصدها، ووجدت خطاويها للهروب، لكن العودة خفت جريتها حتى وقفت قدامها وقربت. مسحت غلالة على وجهها حتى هدات. وصلوا الحياحة وما فهموا اش جرى. العودة اللي ما قدروش يروضوها ايام روضتها غلالة في دقيقة. قرب كبيرهم وخدها للجام وسال غلالة شكون هاد بنت الناس. خافت غلالة من الجواب، وخافت لي يكونوا هاد الرجال أقصى من مرت بوها، وقررت بفطنتها ودهاها تعطيهم جواب يمنعهم منها. أنا اللي خلى الأيتام وسكن الظلام، وخلى العروش وسكن مع الوحوش، ودابا الوحش هالك والباب سالك. يا نكون بينكم ضيفة ولا ضيفة على دار الخليفة؟ كبيرهم ما فهم كلامها وقال هاد البنت أمرها عظيم وما يفهم كلامها غير الشيخ الحكيم. ومشاو جروا العودة ورجعوا للقصر. ملي رجع للقصر حكى الأمير الشاف من غلالة. هنا الأمير عرف باللي هي البنت مولات الضفيرة اللي عليها كيقلب، وبسرعة خرج مع الخادم لجنب الواد فين شافها. كانت غلالة مازال جالسة حيرة فين تمشي وتبات ليلها. وقف الأمير قدامها وتسحر بزينها وشبابها، أما هي وقفت خايفة. الأمير باين أمير من الباس وقالت ماشي أنا اللي هربت العودة، راه هاد السيد اللي معاك. ضحك الأمير وقال ماشي للعودة جيت، ولكن جيت نشوفك. وشاف الأمير ضفايرها وعرفها مولات الشعرة الطويلة. ايوا قص الأمير قصته الغلالة وقصت عليه قصتها، ونداش من اللي سمع منها ما جرى ليها، وتفتن بفطنتها وذكائها.
وعرض عليها الزواج والعيش في القصر. فرحت غلالة بالعرض وقبلت، وعرفت أن الصبر آخر نيل المراد. في القصر كانت 3 جاريات حاقدات بغاو يفوزوا بقلب الأمير بأي طريقة، بالسحر بالشعوذة، حيث إلا فازوا ولاو أميرات وملكات من بعد. ملي دخلت غلالة للقصر كانت كي البدر والنجوم دايرة به. الخدم والحشم أسيدي يتناوبوا على خدمتها، الحرير هي تلبسو والجوهر تزين به، وهاد الشي شعل نار الحسد والغيرة في قلب الجاريات. وبقى 3 أيام على العرس. في الليلة الأولى تسللت وحدة منهم لبيت غلالة باش تشوف اش كدير باش تكون في هاد الجمال. ايوا شافتها كتغلي الزيت وتغمس فيها رجليها وتخرجهم كيلمعوا بحال الذهب. وقالت الجارية في سرها: ساهلة مهلة، زويتة مغلية ورجيلتي يلمعوا ليا. وبسرعة سدات عليها بابها وغلات الزيت وغير خشت فيها رجليها حتى فضحت الدنيا بغواتها وحرقت رجليها. ومن داك اليوم ولات تزحف على يديها. اما الليله الثانيه تسلت الجاريه الثانيه لبيت غلاله وشافتها كتكحل عينيها بالرماد الكحل. قالت الجاريه في سرها: ساهله مهله، كاين العود والرماد موجود، ما نعس الليله حتى نضربها بتكحيله. ايوا وجدات الكحل وتسمرات قدام المرايه. غير بدات تكحل فرحانه وحلات عينيها حتى لقات راسها ما كتشوف غير الكحل والظلام، داليها الحسد البصر. وفي الليله الثالثه الجاريه الثالثه ما كانش زهرها احسن من خواتاتها، حتى هي تسلت لبيت غلاله وشافتها كتحني يديها بالصلصال الاحمر. فرحت وقالت: ساهله مهله، الناس محنيه ونفيق مهنيه. مشات الجاريه لبيتها، خلطات الصلصال الاحمر بالماء وطلصات يديها ورجليها ونعسات ليلها تحلم بالصباح. في الصباح ملي فاقت لقات يديها ورجليها تحجرات وما بقات قادره على حركه. وعرفت الجاريات ان الحاسد غادي للخسران مهما طال الزمان. وهكذا واخيرا حلت الفرحه بوابها الغلاله وانطلقت الفرحه في البلاد السعيده. وداز العرس 3 أيام فرح فيها الصغير والكبير والغني والفقير. واللي زاد من فرحة غلالة أنها عرفت أن مرات باها قاسية القلب ماتت بمرض قبيح، وباللي الأمير قبل يجمع الشمل. وهكذا سالت حكاية غلالة، حيت غلالة ما بقاتش غلالة، سكنت قصر كبير وتسمات بشمس الضحى. لا شمس الضحى اللي كان في زمانها الخير والخمير، لا ظالم ولا مظلوم، ولا غالب ولا مغلوب. ومشات حكايتي من واد لواد ومن بلاد لبلاد، يحكيها الجداد للصبية والحفاد.